إجمالي القول تفضل. إذا كنت تنشر خيرا نعم توكل على الله. خير، ده شغل برمجه تماما يعني. لو حضرتك خلاص سايلنت. الله يسامحك بس، الله يغفر لي ولك. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. شيخنا الحبيب اتفضل. ان انا احبك في الله. أحبك الله الذي أحببتنا فيه. بارك الله فيك. لو سمحت يا شيخ، في الأضحية ذكر الماعز المقصي، هل يجوز؟ لا بأس بالتضحية بالخصي، بالخصي بالمخصي. بارك الله فيك يا شيخ. فيك الله يستر عليك.